رانا في اغرب الاماكن في تونس. هنا مثلوا Star Wars. رانا بالتحديد في مطماطة. مطماطة والتي تعني باللغة الأمازيغية الأرض المحفورة، تتواجد في جنوب تونس وبالتحديد في قابس. سكان هذه المنطقة كانوا يحفروا منازلهم في جوف الأرض به تحميهم من حرارة الصيف وصقيع الشتاء. Welcome to مطماطة. السلام عليكم. ما شاء الله. رانا تحت الارض. هذه أحد المنازل اللي كانوا يعيشوا فيها بكري في مطماطة. هذا هو الفناء، وهذا كامل غرف، وكل غرفة وش كاين فيها، وكل غرفة وش هو الدور تاعها. بيت العولة، وهذيك بيت الصغار، وهذيك بيت الرحى. وهذه الكبيرة الحاجة. الصالة هذه. هذه الصالة. هاي لكم الغرفة هذه، الله يبارك. التلفزيون تاع بكري خلاص. هذه الخلالة وهذا القرداش. وهذه الغرفة هي غرفة النوم. Confortable على الاخر، الله يبارك. شوف. او لهنا يرقدوا الولاد الصغار، ولا هنا واش كاين ايفار؟ Normalement douche. هذا. هاي الطاسة. وهذه غرفة العولة، لهنا يخبيو ويستوكيو واش ياكلوا. المطحنة. هنا الدهان، ريحة الدهان، وهذه شكوة البن. وهذه الغرفة يخبيو فيها ال matériel normalement، الآلات تاع الحفر. هاي تفضل. بارك الله فيك. بسم الله. كسرة بالزيت زيتون والعسل. Mamma mia. في منازل البربر.